الغزالات سلام، كيف بقيتو لاباس عليكم؟ اخباركم؟ توحشتكم بزاف البنات. اليوم جيتكم بواحد الشنيك او بيني كيجيو مقليين روعه. المهم البنات نبدا معكم بالمقادير ان شاء الله. عندي كاس ونص د الحليب بعبر كاس العنبه يكون دافي، عندنا قريصه ديال الملحه، عندنا قشره ديال البرتقاله محكوكه، عندي 2 معالق ديال سنيده، عندي بيضه وحده، عندي راس معلقه ديال الخميره ديال الحلوه، وعندي معلقه كبيره ديال الخماره المعجونه، وعندي 500 غرام ديال الدقيق الممتاز الفورس. دابا البنات غادي نجيب هذا الفورس هذا، غادي نزيد داك السنيده، ونزيد ديك نص راس المعلقه ديال الخميره، ونزيد داك سنيده عليها داك معلقه ديال الخميره المعجونه، معلقه كبيره، وهادي نزيد قشر برتقاله، كيجيو البنات كيتقلاو في الزيت كيجيو روعه يا البنات، كيجيو فنين، ولا جربتوهم ان شاء الله باذن الله تعجبكم الوصفه. درنا بيضه وحده، ودابا البنات غادي نزيد داك الحليب دافي داك الكاس. المهم وغادي ندير قريصه ديال الملحه. دابا البنات غادي نديرهم يتعجنوا ونرجع معكم ان شاء الله. البنات درت داك الكاس ونص ديال الحليب، وبانت لي العجينه مازال خاصاها، يعني زدت شويه ديال الحليب حتى نشوف. دابا انا كندير وانتم كتشوفوا معايا هانتوما البنات. صافي هانتوما الكاس لي داك نص الكاس لي زدت البنات شحال بقى لي منه صافي بارك الله. ما زيدتش معلي دابا ونرجع معكم. البنات من عجنت العجينه شوفوا معايا، ها هي ما جاريه ما قاصحه، المهم العجينه متماسكه. المهم البنات درت كاس ونص ديال الحليب، وزدت 4 كاس اخر، يعني بحال ديروا كاس وكاس والاخر ما عامرش، يعني الكاس و4. المهم هانتوما شوفوا العجينه معايا البنات. دابا غادي نغطيها ان شاء الله بالسلوفان، وغادي نخليها حتى تضعف الحجم ديالها تخمر، وديك الساعه نرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا الحشوه باش غادي نعمرها ان شاء الله باذن الله. المهم دابا غادي نخليها تخمر. بقاو معايا البنات. انا غطيتها، دابا غادي نخليها تضعف الحجم ديالها ان شاء الله ونرجع معكم. البنات هي العجينه ديالنا من خمرت، هانتوما ضعف الحجم ديالها، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. المهم البنات بالنسبه للحشوه واش غادي نعمروا هذا الشنيك ديالنا او بيني، عندنا قشور برتقال وقشور حامضه، وعندي كاس ونص ديال السنيده بعبار كاس العنبه. نجيبوا البنات داك السنيده، دابا غادي نجيب شي معلقه البنات. دابا البنات غادي نخلطوا داك العناصر كلهم، داك السنيده حتى تلبس بداك قشور حامضه وقشور برتقال. نتوما غادي نخلطوا هاد العناصر كلهم. هذه هي البنات باش غادي نعمروا هاد الشنيك ديالنا ان شاء الله. دابا البنات غادي نخلي هاد الحشوه على جنب، وغادي نجيب العجينه ديالي غادي نفرقها على جوج. هانتوما البنات غادي نجيب الدقيق، هانتوما هما. دابا البنات خرجنا جوج تاع الكويرات، دابا غادي نغطيوهم البنات، نخليهم غير شويه باش يعطيونا الضوء باش نطلقوهم بالدلاك ان شاء الله. ايوا حي شويه، واحد 5 دقائق ونرجع معكم. البنات شوفوا هانتوما العجينه ديالي من طلقتها، هانتوما شوفوا السمك ديالها البنات، ها يعني
ترقوها ما تخليوش غليظه. دابا البنات غادي نجيب دوك الحشوه تاع اللي خلطت البرتقال مع الحامض مع داك كاس ونص ديال سنيده. دابا البنات غادي نديروها في الوجه ديال هاد لاباط ديالنا. يعني ديروها الوجه كامل البنات ديال دابا غادي نجيب واحد شويه ديال الماء. هانتوما غادي نجيب الماء، غادي نجيب البانسون. المهم غادي نمشي كنفسك هي باش تقبض تثبت لنا العجينه ما تفتحناش مع الطرف. سيروا مع الطرف كلهم صافي. وغادي تمشيو كتلويو على شكل الشنيك هكا. شوفوا معايا البنات الطريقه، تمشيو كتلفوا هكا نتوما. نتوما البنات المهم نمشي كنلف هكا حتى نساليها. بقاو معايا. المهم انا كملت. المهم كتجيبوا الخيط البنات هانتوما بسهوله كيتقطعوا لنا. هانتوما نعاود معكم وحده. هانتوما البنات الخيط بسهوله كيتقطعوا. شفتوا؟ نعاود معكم وحده اخرى. كتجيبوا الخيط هانتوما اللي عندكم يا الخيط يا سكينه ماضي اللي كان معكم. نعاود معكم وحده اخرى. دابا البنات غادي نكمل هاد الكميه اللي عندي وغادي ندير الزيت سخون ونبدا نقلي ان شاء الله. وبقاو معايا. البنات انا رجعت معكم. دابا البنات انا درت الزيت سخن. دابا البنات غادي نجيب داك شنيك او بيني. المهم هذا شنيك على شكل شنيك ولكن هو كيتقلى. نتوما شوفوا معايا البنات. بسم الله. راه ديك ريحه الحامض البنات راه تبارك الله روعه روعه تبارك الله. نقصوا شويه البروطه باش يطيب على الهل ديالو باش يطيب لنا حتى من الداخل. دابا البنات كيجي ما كيجيش زعما تقولوا مزيات ولا راه كيجي غزال. نقصوا العافيه البنات وخليوه يتقلى. نتوما شوفوا معايا. شتي البنات راه تبارك الله كيتحمر. شوفوا البنات راه تبارك الله ما شاء الله. ديك الريحه ديال الحامض مع قشور البرتقال روعه. الريحه طالعه تبارك الله وكيجي زوين البنات. وما يبقاو معايا حتى نسالي الكميه وتشوفوا الطبق النهائي ان شاء الله باذن الله. البنات ها الشنيك ديالنا من قليناه ما كندهنوه ما حتى حاجه. يعني ما مدهناه لا بالناباج لا حتى بحاجه. يعني داك الحامض مع السيتروم اللي وسنيده راه هو كيطلق بحال هذا السيروم هذا. هانتوما البنات غادي نفتح معكم واحد الوحده. شوفوا البنات راه كيجي زويون. وشوفوا ديك الحامض اللي درنا مع داك الاخر راه كيجي روعه البنات. وإلا عجبتكم الوصفه بارطاجيو مع الاصدقاء والحباب ديالكم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد وبصحه والراحه.